6 حطها في قانون اساسي. دساتير العالم الكل ما فيهاش فصل 6. اللي عجبه واللي ما عجبهاش يمشي هذه النوبة ولا ما فهمتش فصل 6 ما فهمش. اقتلوني ونحطوه والله ما نعداها كان عجزتي والله لا اله الا هو. اذا تعداها كان الميت بلاش نلعبوا عليه حتى واحد ما يتكلم. ما فهمش فصل 6 في الدستور، ما فهمش ما عجبهاش يكلم. ما فهمش فصل 6 لا ما فهمش. يا خير الله اركبي، يا خير الله اركبي، يا خير الله اركبي. أين حماة الديار؟ أين حماة الدين؟ أين حماة الدار؟ يا خير الله اركبي. والله على جثتي، والله على جثتي اربط في شيء اللي يحب يحكيه يحط لهنا. ما فهمتش فصل 6، فصل 6 ما فهمتش، ما فهمتش، ما فهمتش، ما فهمش، ما فهمش فصل 6 الا وانا ميت، الا وانا ميت. حسن النبي تفضل. ما فهمش فصل 6، ما فهمش. مش ربط قرار واحنا ننفذه هنا. ما فهمش، ما فهمش. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما فهمش فصل 6، ما فهمش. يرفع يحذف مدرك. تحب تصوت على حاجة تفضل، تحب تصوت على حاجة تفضل. ما تعديش، ما تعديش. ربي يحفظك، يهديك ربي يحفظك. ما فهمش فصل 6، ما فهمش، ما فهمش فصل 6، ما فهمش 6، ما فهمش. حطها في القانون الاساسي، حطها في القانون الاساسي. امين. احكم. تعالى بتبني يا جماعة، تعالى بتبني. هات نذكر المجلس هنا. ما فهمش فصل 6 واللي ما عجبهاش هيستحي. الدستة الكل اللي واقف وحق ليه؟ تعالوا وقفوا، تعالوا وقفوا، تعالوا وقفوا، تعالوا وقفوا. يقولوا باش الفرنسا الدنيا دي ياخذوا بعضها. اي واصل تعالوا عليه. ما فهمش، ما فهمش. رجاء يا سيد المقرر، رجاء. والله الحين مرة وانا ميت. سي القصاص. ما فهم السيد الرئيس. انتقاد وتشوش على الجلسة العامة وتشوش على الزملاء نتاعك الكل. باش نطلب منك اما باش تشد مكانك، ما لي حد شيء. ما كانش باش تغادر الجلسة. ما غادرهاش. تعال خرجني، تعال خرجني، تعال خرجني. انا نجيك نخرجك. انا الشعب حطني مش انت. يا اخي ايش بيك يا ولدي؟ فين تحساب روحك؟ حساب روحي في دار الشعب. انا نائب دار الشعب. انا نائب الشعب. هكا شعب كلفك باش تهرج على انا ممثل الزملاء نتاعك الكل. اي نعم، اي نعم. انا نطلب من الزميل باش يشد مكانه. انا شاد بلاصتي. شد بلاصتك. انا شاد بلاصتي. شد بلاصتك. ماني شاد بلاصتي. ما تشد بلاصتك. اي نعم. للمرة الثانية والثالثة. والله لك انا ننبه عليك. ايش تنبه علي؟ هاو نقول لك. الا في حاله واحدة يعرض على التصويت الغاها ومن عدمها. والله هذا الكل فيلم، هذا الكل فيلم. فيلم، اي فيلم. فيلم. هذه تمثل حر. لا وخاصة قدام الكاميرا هي هيك. هذه كده سكرها الكاميرا، سكرها، سكرها الكاميرا يا ولدي. إيه. سكرها. فيلم، فيلم. حرب لي ديني تقول فيلم. مع الكراسي، نعلة الله على كراسي. موضوع تصويت الناس يقوم بالتصويت، يقوم حكم القانون الاساسي. مش انا جايين من برا قالوا لي تصويت الريالي. سامحني يا سيدي ربي تعمل زي ما فهمش. اي يعرضوه على التصويت الغاء. وانا اهم شيء ان شاء الله الغاء. لا لا مش نلغوا. خلينا اربعة. لا لا ما اسمه. سيد الرئيس على فكرة انا مش كلامي، هذا كلام مفتي الجمهورية وكلام هيئة المسلمين الاعلى اللي ما نفقهش في الدين حتى شيء. يمكن اني اعصى واحد في المجلس وما زايد حتى على واحد وما تجيرش بالدين، والانتخابات الجاية مش مترشح وما يعنيني حتى شيء. فهمت؟ اذا نجيه المجلس هذا المرة فاتت الجاية قول لي رحمك شعبي، لكن امور هذه الدستور دستور ذرية لي وذرية التوانسة الكل. الدستور هذا قالوا لي الناس انا ما نفقه شيء سيد الرئيس في الدين راهو، ولا حتى القران نقرا فيها مكسر ما نعرفش.